من حرة القلب اكتب الابيات. ويش اللي جرى للعرب والقبيلة؟ ابو مدين غدروه قبل ساعات، فتيل الدم اشعل فتيل. واسمعها مني وفي كل اللغات، الثار نجيبه لو الزمن والوقت طال. فزعة قبايل وما نهاب المنيات، فزعة قبايل وما نهاب المنيات، وسيوفنا لروسك طايلة. حنه بدو، حنه بدو حناجره ترابين وحويطات، وتياها مع سواركه ونصيرات. رجالنا سيف على جنبه ومنطقي خيله، المرجله فينا فطره وخيولنا مخطيات. الرجال تواجه يهل المخافات، الرجال تواجه يهل المخافات. قولي يلا استباح دم ابو الدين واستحله، قولي يلا استباح دم ابو الدين واستحله. الثار ثار واصبحت من عداد الاموات، الثار ثار واصبحت من عداد الاموات. حنجوري جاك وين ما رحت راسك يطوله، نموتك في اليوم 1000 موت ونزيد هي حسرات ونعيشك برعب كل يوم وليل. حناجرك في الشدايد رماحنا حصيبات، ورسالة لك يا أهل المذل. تربينا على الفزعة وعروقنا شديدات، وسهامنا في قلبك دخيل. والله والله ليسبح دمك شلال ويسيل، ونذوقك الويل ويلات. ونسأل لربعنا وكل فارس عن قبيلة، الثار نجيبه، الثار نجيبه ولا نعيش يوم مذلات. جاب الثار على 40 وقال عجله، حنا البدو، حنا البدو قولوا فعل واهل فزعات. كلنا بدو والجرح واحد نشيل، كلنا بدو والجرح واحد نشيل. سلامتكم.